روحي نغم. أخطيت والمعذرة، محتاجة بس المغفرة، والله غفور رحيم، وانتو كسرتوني ترى، وانتو كسرتوني ترى، وإن كان فيكم قلب أسألكم بكل حب، من اللي في عمره ما أخطأ وأذنب؟ وينك يا حب، وينك يا حسان، الجرح صار خلوني الناس. معقولة معقولة يا الدنيا. تفضل طال عمرك. هذه دراسة الجدوى اللي طلبت مني أجهزها لك. أبشر، ايش لقيت؟ لقيت طال عمرك أن أحسن استثمار هو العقار. خلال 10 سنوات ارتفع من 60 إلى 70%. إيه العقار شيء طيب ممتاز. زين اسمع. سم. بدك ترجع الديرة تخلص لي بعض المسائل والأمور. أبشر. مساء الخير. مساء النور. هلا نيكول. قاعدي. اسمع، خل الأوراق عندي. نعم. وروح أنت علشان تجهز أمورك للسفر. على أمرك. ايش عندك؟ بدي اخذ اجازة اسبوعين. ليش؟ مشان عرس اختي، بدها تتجوز. ما شاء الله، الصغيرة المتبتبة هذه كبرت وبتتزوج؟ ايه اسم الله، السنين بتمرق. ان شاء الله عاد هدية زواجها موجودة عندي. ما تكلف على حالك سيد ناصر، بكفي انك تحضر العرس، هيدي اكبر هدية. الهدية مو بلاش حق اختك. على امرك سيد ناصر، بالاذن. تفضلي. تعالي، ايش عندك جاي هني؟ جاي احكي معه مشان عرس اختي. عرس اختك ولا جاي تشوفينه؟ صدق اللي قالتها نوف. هلا صرت تصدق حكي نوف؟ اوه فكيني يرحم والديك. وائل وائل واقف لقلك. وائل ايش تبين؟ شو صاير؟ شو قلت لك نوف؟ شوفي ترى ماني فاضي، وراي سفره وبلحق مكتب السفريات. ماشي؟ ليه لوين مسافر؟ قولي حق المعزب يقول لك. وين بدو؟ الخدامة قاعدة تبدله شوي وينزل. انت من صدق تقشمرين؟ قاعدة هني بجاب الريوق ومخليها الياهل بيد الخدامة. روح جيبي بسرعة يلا، ورا اجتماع يلا. ان شاء الله الحين اجيبه. غانم ايش فيك؟ الله يهداك، ايش فيك على مرتك رايح راد تهاوشها؟ يمه في احد جاب الريوق ويخلي الياهل عند خدامه؟ من اللي ابدا؟ يا يمه مو زين عليك تظلي مشينا، البنية طول الوقت مجابله بالدور. الحين انت مو قايل لها ان اكل الخدامة باصج وتبيها هي تسوي الاكل بيدها؟ حرام عليك يا يمه، لا كذي عاجبك ولا كذي عاجبك. ها يمه تكفين عاد لا تتدخلين، هذه زوجتي وانا اعرف شلون اتعامل معاها. يا انت ما تقول ليش عندك ماخذنا بشراع وميداب؟ وبعدين شنو هالنفس الخايسة هذه؟ يبا ما فيني شيء، بس عندي شوي ضغوط بالدوام ونفسيتي تعبانة. والله يبا تمام، ينضغط بالدوام وينفجر عندنا، هالشيء جديد بعد. انا اسف يبا، حقك علي. تسامح من امك اللي ما استحيت وشغلت فيها. يمه انا اسف، حقك علي. تبيني ابوس راسك بعد؟ مشكور يا يمه، عسى الله يفك ضيقتك. مشكورة يمه، ما تقصرين. ما علينا. عندك تليفون خوله؟ تليفون خوله؟ ليش؟ دق عليها بحاكيها، ما قالت لك امك؟ بلى قالت لي امي، بس المفروض هي تدق علينا مو احنا ندق عليها. وش فيها يعني؟ دقينا عليها ولا دقت علينا؟ واحد. لا مو كله واحد، المفروض هي اللي تسأل علينا مو احنا نركض وراها. خل عنك هالربربه، اشوف دق عليها وعطني انا بحاكيها. لا يبا اسمح لي، تبي تكلمها اندق عليها، انا ماني داق عليها ولا تخلون زوجتي تدق عليها. يا غير سالفة هذه. اسمعني حاكيك انا، تعال. لبسني سكر الباب بوجهي. لا لا لا، محشوم محشوم يا ابو غانم، بس الظاهر شكله انه فعلا عنده مشاكل بالشغل، مضغوط الصبي. عساها ضغوط ما تفتك ان شاء الله، قولي امين. زين دفعة برد قوم وشرد. قوم تريق، قوم قوم يلا يلا. استغفر الله العظيم. توكل على الله، قوم قوم. لا حول ولا قوة. طف الليت، طف الليت، خلينا نعرف ننام. طف الليت، واحد ما يرتاح ببيته. طف الليت، شلون ننام؟ شلون البس بالظلمه يعني؟ صار لك ساعة تبدلين. أتمنى مثل ما تهتمين حق برا تهتمين حق حياتنا. ايش قصدك يعني؟ ايش قصدي بعد؟ قاعد اسولف وياك هندي ولا عربي؟ مثل ما تعدلين برا عدلي دارك، عدلي غرفتك، اهتمي بريلك شوي، ولا من برا هلا هلا ومن داخل يعلم الله. تعالي، إذا أنت أمس مسامحة، الحين يا تعدلين وتكشخين، تكفى فكينا يا عافية. طف الليت، طف الليت، طف الليت، تفهمين عربي ولا ما تفهمين؟ طف الليت. أوه، يا من شرالة من حلاله عله. أوف. اقول لك طافك المطعم امس امبي خيالي، اشكال ترد الروح، ما تاني طالعين يمين يسار في الدوده. ايه عاد اكمل لك بعدين. لا مو شيء الحين. يلا باي. ايش في يلا صباح خير، منو قاصه بعد؟ روحي سأليه، تدلين الغرفة وايد تروحين لها. يا ادل الغرفة، الساعات تضيع من الدثرة اللي فيها. لا والله صدق؟ شيلي عدلي، اظن تدلين مكان كل شيء. رتبي وعدلي؟ اوكي انت قلتي ماشي. أقول شرب القهوة من الصبح مو زين، وشكلك مو ماكلة شيء. شو أسوي؟ أبي أركز معاها الإعلانات، افتر مخي والله. زين، ما لقيت شيء عاجبك؟ قصدك يناسبني؟ للحين ما لقيت أي شيء يناسبني، كلهم يبون شهادة وخبرة 5 سنوات. زين لا تدورين بإعلانات الشركات، دوري بإعلانات المكاتب. شوفي هالإعلان، مطلوب سكرتيرة جميلة ممشوقة القوام، مو طالبين لا خبرة ولا شهادة. بذمتك هذا مو إعلان مشبوه؟ حرام عليهم يستغلون ظروف البنات، وتلاقينها الفقيرة المسكينة مستانسة إنها لقت وظيفة، تروح هناك تنصدم. الله يستر عليهم وعلينا. الحين أنت تدورين إعلانات مشبوهة ولا قاعد تدورين على شغل؟ وأنا إيش علي؟ هذه الإعلانات اللي موجودة. الله يكون بعونك، إن شاء الله تلاقين شيء زين عاد عقب هالتعب هذا كله. إن شاء الله يا ربي. وانت يلا قومي روحي وظيفتك، ولا بتفنشين بتقعدين يمي هني تقرين هالاعلانات. ان شاء الله بروح، اذا بغيتي شيء دقي علي. ان شاء الله، الله معك. يلا مع السلامة. الله وياك حبيبتي. شريفة، ترى كلموني يا جماعة عشان حفلات العيد. عندك 4 عروض، دبي ولبنان والقاهرة ولندن. ما أدري عاد أنت على أي عرض فيهم بتوافقين علشان نوقع معاه. لندن هالوقت وايد برد، ما أبي أستمرض. اي بس عرض لندن ترى أعلى عرض من بعد دبي. ما أدري، أنت إيش رأيك؟ أنا أقول الصراحة أول يوم العيد نعيد في دبي دار الحي، وثاني يوم نطير لندن. أنت إيش رأيك؟ أيام ما كنت ألحق على الحفلات، أروح وين ولا وين، والحين قاعدة أدور على وظيفة واحدة بس يرضون فيني، حق أكل ويمكن حق لبس ما يكفي. آلاف صرفتها، مو ذاكرة حتى على شنو. وين هالحين؟ كلها طارت. صباح الخير. شريفة، شريفة. هلا هلا خالتي. هلا يمه، علامك يا بنيتي؟ من اللي ماخذ عقلك؟ شو اسوي يا خالتي؟ من القهر اللي فيني. ومن اللي قاهرك؟ بسم الله عليك من القهر. بعد شنو؟ الحال اللي أنا فيه. المهم يا خالتي خليك مني، أجيب لك ريوق؟ الله يهديك بس يا بنيتي، أي ريوق الحزة؟ أنا يا يما أقوم الفير وأصلي وأتريق وأخذ دواي وأقرأ قرآن، وبعدين يا يما أدوخ وأنام مرة ثانية وأريح شوي، وبعدين أقوم أسوي الغداء. إلا خالتي، أنت ما قلتي لي إن عندك بنتين؟ إيه يا يما، منال ومنيرة. إنزين ليش ما قعدتي مع واحدة منهم بدل ما أنت قاعدة بروحك في البيت؟ لا يا يما، هذا بيتي يضفني، وإن شاء الله ما بطلع منه إلا إذا الله خذ أمانته. لك طولة العمر يا خالتي. هذه شكلها طيبة، بس هذه لا حدها نسرة. ودي أطقها طق لين أخليها ما تتحرك من مكانها، وياها يحر. ها حورية، قاعدة بروحك؟ مو شيء جديد، أنا دايما بروحي. فكرتي بكلامي؟ فكرت وانت قطعتي علي. يضايقك إذا قعدت يمك؟ بصراحة إيه، أخاف يشوفونا قاعدين مع بعض، هيبتي تهتز. وش حقه تهتز؟ بعد ليش؟ انت اليون عندها يتبشبشون ويشكون لها الحال، الحين على بالهم انا جايه عندك اشكي لك الحال وتبشبش عندك. بالعكس، هذا شيء ايجابي يا حوريه، عشان يعرفون انك انت طيبه من الداخل. انت ايش فيك؟ منو قالك ان انا بيهم يعرفون ان انا طيبه؟ بس ما بصير طيبه ولا بكسر خاطر احد. خير ايش فيكم بعد طالعون؟ في شيء؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. يعقوب حبيبي، شوف لي التصاميم، أي واحد حلو فيهم؟ كلهم حلوين، كلهم حلوين. يعقوب واللي يعافيك واللي يسلمك، انا ابي ذوقك انت، نختار حق الشاليه والمزرعه. قلت لك كلهم حلوين، شوف اللي عاجبك وسويه. وي الله يهداك، انا محتارة اختار اي تصميم فيهم، علشان كذي جاي اخذ رايك. يو شيخ الله يهداك، ماني فاضي مشغول. بعدين شوف اي تصميم يعجبك سوي، انا ماني فاضي حق هالسوالف. ما انت فاضي؟ كان انت قاعد تسوي؟ طال عمرك فكري مو وياي، بالي مو وياي، داخلي هني شيء يحترق، مولعه مولع مولع من داخل. خالك اللي هو خالك ترى ما رد علي لين الحين. خلاص خالي عطاني كلمة وما اظن انت يرد بكلمته. وينه؟ خليه يرد علي، يطمني، يقول لي كلمة يبردها النار اللي داخلي مولعه. وينه؟ ايش فيك انت؟ ما فيك صبر؟ انطر اليوم باكر ويجيك الخبر ليه عندك. خالك عمره طويل. هلا عمي. يا عمي، عمي طمني واللي يرحم والديك، القرار صار علي. توقع؟ صدق عمي، صدق والله. لا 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 لا، الحكي صراحة طال عمرك ما ادري ايش اقول لك من الفرحة. اي والله وقع القرار. خالي قول له اول شيء الحلاوة ولا يطير الكرسي. عفوا عليك من عيني، هذه قبل هذه تامرون الامر. هاك هاك يميني. هلا هلا عمي، هلا هلا والله، هلا تاج راسي. حاضر عمي، تامر امر. افا عليك، 10 دقائق برق واكون عندك، بعد ايش تبي؟ حاضر، على عمرك عمي، على عمرك ان شاء الله. امان الله، امان الله. يميني يميني. ايش رايك؟ يبا انت ويا الخير ويا السعد علي علامك، انت ما في مثلك بهالدنيا. افا عليك بس انت الغالية العزيزة الحبيبة. اقول بس ببدل ثيابي، العب يا بيدي. اقول حبيبي ايش رايك بالتصاميم هذه؟ حبيبتي هذا حلو وهذا حلو وهذا هم حلو، وانت احلى منهم كلهم. ايش تبي؟ افا عليك، حيدلك خلينا نحكي على العلم. ها يلا. أميرة، أميرة. هلا مصدر. لو سمحتي يا بنتي بسالفة، تعالي إن شاء الله. أنا بس شوي. هلا مصدر، خير ايش فيك؟ خير حبيبتي، بس ابي تعرفي لي من البنات اللي عندها شغل واللي ما عندها. حش والله يا مصدر، البنات كلهم قاعد يشتغلون. اي بس من اللي عندها زباين يتعنون علشانها ومن اللي ما عندها، لان بصراحة يا اما اني اسكر الصالون يا اما اني افنش وحده ما منها فايده، لان انت شايفه حال الصالون ما يصير لا عدو ولا حبيب. انا عندي لك حل يخلي الصالون يشتغل. معوده لحقيني فيه. شوفي يا مصقر، انا اعرف واحدة اللي دشت الصالون الزباين كذي. تكفين يبيها، منو هي؟ انا اقول لك، سمعي مصقر. ما ادري للحين محتار، ماني قادر احدد. ابوي اصلا ابوي وامي ما لهم خلق يناقشوني. ادري تدري انا ندمان اني رديت الديرة. لا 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 يا معوده، بعد هذا اللي ناقص، اشغل مساجين عندي علشان هالمرة يتسكر الصالون بالمرة. يا مصقر يا بعد عمري، هذه مو اي وحده، هذه مطربه مشهورة لها معجبين من داخل الكويت من خارج الكويت. بعدين الحريم اللي يعرفوا انها هي هني تاخذهم اللقافه، يبون يعرفون كل صغيرة وكبيره. وانت عارفه حريمنا ايش عندهم، هذه تزوجت، هذه تطلقت، هذه عندها، هذه ما عندها، لقافه. بعدين هم لو عرفوا هي هني راح يجون الصالون، وبكل الحالتين انت كسبانه. انا اقول جربي شوفيها، وراسك الغالية مصقر الفلوس كذي راح تصير عندنا. والله ما ادري شو اقول لك، نص كلامك صح. والنص الثاني ليش شفتيها؟ قابليها بالاول، اقتنعتي خيرا على خير، ما اقتنعتي كيفك، انت راعية الصالون وانت حره. شورتك وهداية الله، اقابلها وبعدين اقرر. امبي نسيت الزبونه بروحها. مي، ايش دعوة قاعد اناديك؟ نعم، ايش تبين؟ للحين زعلانة مني؟ منو قالك اني زعلانة اساسا؟ يعني خلاص مو زعلانة؟ لا حبيبتي ركزي معاي، انا قلت لك unfollow و block، يعني خلاص مو رفيجتي، ليش ازعل؟ صدقيني مي، انا احبك واعزك وايد، لو احتجتيني راح اوقف معاك، بس انا ما ظنيت اخر مرة ان اي واضح، الدراسة اهم من كل شيء، الصداقة شيء ثاني، حبيبتي انا ما احب اكون شيء ثانوي بحياة احد. انت مو شيء ثانوي، انت my best friend. ترجمي هالشيء مو بالكلام، بالفعل. ان شاء الله، اذا انا ما عرفت اتصرف المرة اللي طافت اوعدك اني راح اتصرف لقدام عدل. خلاص انا راح اشيل ال block واسوي لك follow. يعني خلاص مو شايله علي؟ لا انا صراحة بحطك باختبار. يا معوده يكفينا اختبارات الجامعة. لا بس هذا عاد اختبار يونس. عيال شرحي لي على الاختبار بس نروح ناكل ان حدي ما يتيوع. يا البطينيه، يعني انت مراضيتني بس عشان بطنك، مو لاقيه احد تاكلين معاه، مو عشاني. تقدرين تقولين كذي ولا؟ لا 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 اتغشمر. اي حسبالي بعد. يلا امشي. شوق شوق. نعم عمي. زين السيارة بسرعة ها؟ إن شاء الله. يلا يبا جهزها يلا. يبا يلا. كأنك طالع؟ اي بطالع ومستعجل، تبي شيء؟ اي بغيت اسالك بخصوص الشغل، ما رديت لي خبر. الله يهداك، يعني خلني اشوف شغلي بالاول وبعدين افكر بشغلك، سوي اللي تبيه يبا. وليد. هلا. بارك حق ابوك صار وزير. صدق يبا؟ اي يبا اي. الف مبروك. الله يبارك فيك. زين عاد كذي خلاص عيل راح توظفني بوزارتك. يا عاد يلا عن جنب الحج الماسخ يلا. اي والله ايش تبي يقولون عني اول ما استلم الوزارة يا ابو ولده عنده إيه؟ لا ما احنا ناقص الحكي. يبا ترى كنت اتغشمر، انا اصلا مو بنيتي اشتغل بالوزارة. إيه؟ انا كنت خلاص يبا بعدين يلا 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 فما يبا. يبا قبل ما تمشي ايش تبي يبا؟ ايش تبي بعد؟ بغيت 100,000. ايش حق ايش تبي فيهم؟ ابي افتح مكتب محاماة. الحين وتوك تقول انك قررت تشتغل عندي في الوزارة؟ ها؟ شو اسوي يبا؟ كل ما اسالك انت مشغول، قلت اسوي اللي ابيه، عاد مثل ما انت قلت. خلاص زين يصير خير، يلا فما يبا مع السلامة. لا يروح لا يطير الكرسي، بعدين تعال تعال ابيك بسالفة، تعال. هاك يمه، شوف هالتصاميم وعطني رايك. حلوين يمه، منو مسويهم؟ هذه المصممة اللي شفتها ذاك اليوم. البنية ما غيرها؟ والله شغلها حلو بصراحة، رسوماتها دقيقة وحلوة. يمه هي اللي مسويتهم ولا حد ثاني؟ شوف أنا ما يهمني هي مسويتهم واحد ثاني، المهم تقول لي ايش رايك بالتصاميم. بصراحة كلهم حلوين، هذا وايد حلو يمه، شوفي هذا. خلاص يعني اعتمد؟ أقول لها هدايات الحين؟ ليش أنت عندك موعد معاها؟ إي قلت نبلش قبل الصيف. زين يما لا تنسين، غرفتي ترى على فكرة وايد صغيرة، يعني أبي مكان أكبر أحط فيه أغراضي، أحط مكتبي، ولا تنسين بعد أغراضي اللي جاية من أمريكا وايد. ولا يهمك يا يما، اخذ الدور الفوق كله حقك، وأنا أقول حق الخدم الحين يرتبونه وينظفونه ويسنعونه وسوي اللي تبيه فيه. خلاص يما، إي ولا تنسين تخلي البنية نفسها تصمم لي الدور كله. بس حاضر على أمرك ولا يهمك. مشكورة يما. طيحت لي شوربة خليني انشب لك عيش وايد احسن. لا بس كافي كافي. جيتي حياك تعالي تعالي تغدي قبل لا يبرد. عليكم بالعافية. الله يعافيك، تعالي تركي عنك، تعالي قبل لا يبرد، وايد الغدا حلو. ايش في هذه؟ ايش دراني؟ اترك خلينا منها، ما لنا شغل فيها. انت شو دخلك؟ دشي الغرفة؟ منو قال لك دشي غرفة؟ بابا فيصل. قومي طلعي برا برا. مليون مو يعرفها، مو هذا مليون يعرفك، ما قاعد تاكل اكلك. ماكله بالجامعة مع رفيجتي خلاص بنفجر صرت بطه. وين صاير اصفر زيادة الخير خيرين. اكلي اكلي، ايش فيك؟ كل هذا من فلوسي. ردنا حق المذلة مرة ثانية. ايش حق قايل حق الخدامة دشي داري؟ انا اللي قلت له مرتك طلبت مني ارتب غرفتك، فقال ايش حقه ليش الخدامة موجودة؟ هي ترتبها احسن. انت عارفه ان هذا كان مجرد تعليق، مو من صدق ابيك ترتبين الغرفة. مش دراني، البالي من صدقك. لا والله، يعني انت مو عارفه ان انا ما احب احد يجيس اغراضي؟ اصلا البنت زين سوت، عدلت اغراضنا شوي، فوط من صوب، ملابس من صوب، دثرتك من صوب، اقعد ادور ملابس ماني محصل، فوطه نظيفة ماني محصل، انا شايل فوطتك اشمها ولا ريحتها كلها رطوبة وعفن، والسبه انت، زين سوت البنت عدلت غرفتنا ونظفتها. يا ريتك تعرف تحكى مثل اللوادم احسن ما تحلطم. انت عارف انه ما احب احد يجيس اغراضي. واللي سلمك عاد من زين اغراضك عاد، كلها سوق بوميه وخب عليك، عبالك ملابس مارلين مونرو وانا ما ادري. يا اوف. هلا بدور، شلونك؟ الحمد لله بخير، الله يسلمك. تفضل استريحي. مشكورة تسلمين. عسى ما تأخرت عليك؟ لا بالعكس، الوقت مر بسرعة. الظاهر أنا ثقلت بالغداء وشربت لبن ونمت حزة العصر، ما صحيت إلا والدنيا ظلمة. نوم العوافي، المهم انك ريحتي. عاد النوم اللي بعد الغداء وايد حلوة. لا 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 لا، واللي يعافيك واللي يسلمك، نومة اللي بعد الغداء هذه تعور الراس، للحين مصدعة راسي يعورني. اسم الله عليك، تبين اوديك الطبيب؟ لا حبيبتي مشكورة، سوما ما قصرت معاي، ما شاء الله عليها ايد فيها العافية. المهم ان الصداع راح. الحمد لله راح. وانا شكو بسوما وصداعك، خلصينا بس. المهم حبيبتي، انا بيك تسوي لي التصميم الاولي. دام كان عاجبك من البداية ليش خليتيني اسوي لك 1000 واحد غيره؟ خلاص يعني اعتمده؟ اعتمديه حبيبتي. ومتى بتبلشين الشغل؟ انا بالشاليه يخلص قبل الصيف. وانا جاهزة، متى ما قلتي لي بلشي ابلش على طول. اي خلال شهر يخلص. لا مدام شيخة، شهر وايد شوية، في كم طوفة بنهدها وديكورات وتصاميم يبيلهم وقت. بدور هذا شغلك، حاولي تخلصينه بشهر. لو اعتمدتي التصميم من اول بدل ما تضيعين الوقت كان خلصنا، مو يا تضغطين الحين. المهم حبيبتي، انا ابيك بشغل ثاني. اعطيني حساب الشغل الاولي بعدين نشوف الشغل الثاني. حاضر، امري عيوني لك. شنو الشغلة الثانية؟ مو حقي انا، حق ولدي وليد، تقعدين معاه وهو يفهمك على كل شيء. بل قطيعة ولدها لكشر اللي كله يزف. ان شاء الله حاضر، باللي تامرين فيه حاضر. زين حبيبتي، انت تبين حسابك الحين علشان تبلشين الشغل، عادل كلامي ولا لا؟ امبلاه مدام شيخة، طبعا شلون ما بحسابي، لأن لازم ادفع عربون حق العمال ويبلشون شغل. طبعا انا اسفه ان انا اطلب حسابي بس لأن مضطرة. لا حبيبتي لا تأسفين ولا شيء، هذا حقك ما فيها شيء. عيل خلاص انا بطلع فوق اكتب لك الشيك واطرشه بيت سومه. نعم؟ اشتغل في صالون؟ ما لقيتي مكان في فضايح اكثر من الصالون؟ اقول لك ابي اشتغل في مكان اصد فيه عن عيون الناس لين ما تتعدل اموري، تقولين لي صالون؟ سمعيني بس، انت لا راح تشتغلين كوافيره ولا تشتغلين ماكيره، انت راح تشتغلين مديرة الصالون، يعني قدام الناس انت صاحبة الصالون. يا سلام، وشلون افهمها هذه؟ انا اقول لك، ام صقر متوهقة بصالونها، تبي تنقذ صالونها باي طريقة، وانا اقنعتها انك انت اكبر دعاية لها. انت كذي تبين العالم كله يدري عني. اي عادي، خلي يدرون، على اساس انت مديرة الصالون، يعني خبيرة التجميل والرشاقة. حبيبتي، الحين اكثر المشاهير والفنانات عندهم صالونات، وهالشيء لا هو يفشل ولا هو عيب. اي بس هم اصحاب الصالون، زين وانا؟ انت قدام الناس بتشكين وتخيطين، يعني قدامهم انت صاحبة الصالون، هذه فرصة ما تتعوض، فكري في الموضوع. ما ادري يا اميره، ما اعرف شلون بتكون ردة فعل الناس لو شافوني. انت روحي وقابليها الحين، عجبك الوضع خير على خير، ما عجبك كيفك انت حرة. اجرب، ليش لا؟ متى بنقابلها؟ باكر؟ طبعا لا. ليش تضحكين؟ تعالي اعطيني ايدك. شنو؟ تعالي اوقفي. شنو؟ شوفي، انا قلت حق ام صقر بتقابل شوشو، مو شريفه الحين. شريفه، انا اسفه ما قصدت. وانت السبب يا اميره. اي ليش متضايقه الحين؟ ما كنت اتوقع ان شكلي تغير كذي، كأني اول مره اشوف نفسي في المنظار. يا ربي، كله مني، انا نبهتك على هالموضوع. مو هذا المهم، سنين ضاعت من عمري. دخلت السجن وانا صغيره وطلعت منه وانا مرة عيوز. حرام عليك يا شريفه، كلها 7 سنين. 7 سنين مو وايد، انت للحين صغيره. الهم ياكل القلب والعمر. أشوف هالصورة الحين وأحس إني قاعدة أشوف واحدة ثانية. هذا أنت ما تغيرتي، وبثبت لك باكر. والحين يلا قومي نامي، باكر ورانا يوم طويل وعندنا شغل. الو. خير. اخت بدور؟ هلا هلا اخوي، تفضل. معاك بدور، منو معاي؟ انا وليد، تقابلنا مره عند امي شيخه. Okay هلا استاذ وليد، هلا. انا اسفه ما عرفتك لان رقمك مو عندي. لا لا يبا، انت اللي سامحيني، انا ذاك عليك هالحزه، يمكن شوي الوقت تاخر. لا عادي، خذ راحتك. انا العاده اسكر جهازي من بعد الساعه 10. 10؟ لا زين عيل، يعني تقريبا عندي نص ساعة أتكلم فيها وبعدين يبقى أسكر التليفون. لا لا أستاذ وليد، أنا آسفة ما قصدت كذي، بالعكس خذ راحتك، إيش دعوة؟ خذ الوقت اللي تحتاجه، تفضل. مشكورة تسلمين. أنا داق علشان أحدد معك موعد، كنت حابة أشوفك اليوم بس للأسف ما لحقت عليك، شوية كنت مشغول برا البيت، فما أدري شنو ظروفك، باكر ولا اللي عقبه؟ وي أنا آسفة أستاذ وليد، مو حابة نطرك، باكر بالذات عندي موعد مع العمال، راح يشتغلون في الشاليه حق الوالدة. عاد لو كان شغل ثاني كنت أجلته ما في مشكلة، بس هذه أم وليد الغالية، ما أقدر أتأخر عليها ولا أزعلها. لا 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 يبا لا، خلصي شغل أم وليد، هذه الغالية بعد ما نقدر نتأخر عليها. يبا شوفي جدولك عقب باكر وكلميني. إلا بسألك، الوالدة كلمتك عن موضوعي؟ اي قالت لي انك تبي تسوي جناحك الخاص، بس ما اعطتني تفاصيل ترى. بالضبط، من كذي انا كنت حاب اقعد معاك، على الاقل تعرفين بشنو افكر وتعرفين ذوقي شوية، ولو ان ذوقك لا يعلى عليه. مشكور، تسلم. عجبتك التصاميم اللي سويتها؟ بصراحة اكثر من روعه، شغلك راقي وذوقك حلو. انت اللي مصممتهم؟ اي، انا اللي صممتهم بنفسي، لاني ما اثق في اي احد ممكن يسويهم بالطريقة اللي انا ابيها. ما شاء الله عليك، بين عليك وايد محترفه. اي، انا احب شغلي وايد. لا واضح. خلاص يبا، ما اطول عليك بعد. شوفي جدولك عقب باكر ودق علي. رقمي عندك علي، سيفيه ها؟ اي الحين اسيبه. الا صدق رقمي عندك؟ لا مو عندي، بس راح اخذه من الوالدة. يلا عيل، تصبحين على خير. وانت من الخير، مع السلامة. غبية غبية عن بعينك. انت بعد رقمي عندك اكيد، شلون داق عليك عيل؟ شو الغباء؟ تو الرجال قاعد يمدح فيك يا بدور، لا حول ولا قوة الا بالله. لا لا. يا حليلها، ولا كني ذاك اليوم من هد بوجهها وزافها. كلمتني عادي وتضحك معي، ولا كنا صاير شيء. طاهرة البنية وايد طيبة. رقمي عندك صح؟ مسكين، ظاهر انها كانت وايد منحرجة. هلا حياتي. هلا حبيبي. ها ان شاء الله الكرسي الجديد مريح، اشوفك تاخرت. والله يا حبيبتي اللي اخرني هديتي الغالية. الله حلوة تجنن. ها عجبك؟ حلوة مشكور. عشان تعرفين رأيك اذا وعد وفى بوعده. مو خسران شيء حبيبي، فلوسي وفلوسك واحد. اعتبر شاري الهدية من حسابك مو من حسابنا المشترك. وي الله يقطع البنوك، تصدق يخربون عليك مفاجأتك، يطرشوا لك message ليش ان الحساب باسمي الاولي. اي يعتبرونه خدمة للعملاء. يعقوب وليد يبي ياخذ الدور الفوق ويبي ضبطه، وقلت له اخذه. عادي خليه ياخذه. زين، وشلون بالنسبة لفلوس المكتب؟ شي ناوي تعطيه؟ والله ما ادري عنك، ايش رايك طال عمرك، اعطيه ولا لا؟ انت ايش فيك؟ ايش حق تكلمني كذي؟ لا كلامك العلم، كلامك سمته بصراحة. من دخلت طلعت تنغز فيني. كرتك طلعتها بالغلط، عطيته حق الريال، على ما فطنت شو الريال سحب المبلغ من حسابك، قلت مو مشكلة باكر الصبح ارد المبلغ واحطه بحسابك. حبيبي انا ما فرقت عندي، الفلوس مو مهمة عندي، المهم انك هاديتني. لا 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 شيخ لا، انا باكر الصبح ان شاء الله اول الصبح اقوم واحط المبلغ بحسابك. لا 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 ماني ناقص، ماني ناقص كل شوي تذكريني وتعايريني بافضالك علي وفلوسك وانك بنت الاصل والفصل واسم عائلتك واني انا بدونك ما اسوى اي شيء ولا وصلت حق اي شيء. انا قلت هالكلام من غير ما تقولين، من غير ما تحكين. اوامرك اللي تعطيني اياها قدام الخدم وطناستك علي قدام ولدي، اكثر من كذي ايش تبين؟ شيء يبطل شبت. تراك انت دايم تحط الفرق اللي بيني وبينك يعني دايم تذكرني انه يعني انك تزوجتني وانا اكبر منك وايد. انا عمري ما فكرت كذي، ولا عمري فكرت انك اكبر مني ولا اصغر مني، وانت عارفه هالشيء زين هذا. وبعدين انا يوم اخذتك انا ماني اهل عشان ينقص علي، انا اخذتك على قناعة، عمري ما حسستك بهالشيء، لكن انت للاسف تتحسسين من كل شيء، من كل صغيرة وكبيره. يعني انت ولا مرة حسسني ان انا اكبر منك. اوه. إذا عيني راحت على واحدة غيرك ترى أنت السبب، سمعتي؟ أنت السبب، لا تلوميني إذا واحدة عجبتني، بنت كذي جميلة، صغيرة وحلوة ودلوعة، وأنا إذا شفتك وشفتها حسيت بالفرق. بعدين أنا رجل أبي أنثى يمي، أنثى أشعر وأحس بأنوثتها. يعني شلون؟ تبيني أتدلع وأتنطط مثل واحدة صغيرة عمرها 14 سنة؟ ليش لا؟ الشيء هذا صح. شوفي دكتور تجميل وشتي وجهك، سوي اي شيء، على الاقل سوي مثل ما يسوون باقي الحريم. صبحك الله بالخير يبا. هلا يبا هلا، صبحك الله بالخير. هلا. ها؟ قاعد مبكر؟ اي يبا، انا متعود على قعدة الصبح. طالع؟ اي يبا، بروح اشوف شنو يبون من اوراق عشان اطلع رخصة مكتب محاماة. انت ما تعلمني ايش لك بعوار الراس؟ اطلع وكيل نيابة، زينة، مركز وهيبة، ايش لك محاماة وتعب المحاماة؟ ترى اقصاه موظف عادي. يبا انا ما ابي التزم دوام رسمي. وش تعود انت الحين كذي بطريقتك هذه ما راح تلتزم؟ وانت على بالك المحاماة ما في التزام الا في التزام اكثر. بعدين هذا شغلك، تعبك، حلالك، اذا ما تجابله بنفسك من بيجابله؟ على الاقل بكون بكيفي يبا، ما في حد يعطيني اوامر روح تعال روح تعال. كان هذا تفكيرك. هاي الخرطي ماكو فايده معك، الحكي ضايع. يبا الحين عقب ما قررت مستقبلي تبيني اغير؟ على الاقل خلني اجرب، وان ما مشى الحال اجرب شيء ثاني. وان شاء الله تبيني اعطيك فلوس عشان تلعب فيها. يبا دام انك ما تحس بالفلوس ولا بقيمتها معناته مي فارقه معاك، نجحت ولا ما نجحت. شوف حبيبي، انا ماني معطيك شيء الحين، انا ابيك تعتمد على نفسك وتقرر وساعتها يصير خير. الحين ما عندي شيء.